عليكم في اطار سلسله تعلم الكروشيه. وصلنا دابا غادي نوريكم دابا كيفاش نديروا التزايد، كيفاش نديروا التناقص، وكيفاش شي خدمه لا ساليناها كيفاش نسدوها. دابا هنا عندنا جوج غرز ديال جوج صفوف من غرز الحشو اولا لا ماي سيري، دو رون دو لا ماي سيري. كيفاش غادي نديروا التزايد؟ مثلا هنا يعني سالينا جوج صفوفه، غنبداو الصف الثالث غادي نديروا سلسله ارتفاع، غادي نمشيو للسلسله المواليه هنا وغادي نديروا غرزه حشو. عاوتاني هنا غادي نديروا غرزه حشو. لنفترض ان مثلا في لو باترون اللي عندنا اولا في لا فيديو اللي كنتفرجوا فيها طلبوا منا التزايد. شنو هو التزايد؟ يعني كناخذ هاد لا ماي سيري هكا، هاد لا ماي، وغادي ندير غرزه حشو، وفي نفس الغرزه يعني في نفسها كندير غرزه حشو ثانيه. شي مرات يقدروا ملي كنقولوا لا ديمينيسيون ماشي غير جوج، بلوتو لوغمونطاسيون ماشي غير جوج غرز، يعني يقدر تكون 3 4 على حسب لو باترون شحال طالب لينا اولا لا فيديو اللي كنتفرجوا فيها. دونك هنا مثلا عندي 3 غرز حشو. هنا مثلا طلبوا لنا مثلا اوغمونطاسيون ديال عمود بلفه ولا لا بغيض، غادي نديروا اول حاجه عمود بلفه، في نفس الغرزه يعني ما كنمشي فين كنبقى فيه هنا كندير تزايد بعمود بلفه. هذا هو التزايد. بالنسبه للتناقص مثلا لو باترون طالب لنا اننا نقصوا من شي صف، يعني داك لو باترون فيه تناقص. كيفاش غادي نديرو؟ هنا مثلا غادي نبداو كالعاده بغرزه ارتفاع ولا سلسله ارتفاع، غادي نمشيو مثلا نتبعي لو باترون ديالنا. هنا غادي ندير التناقص غنوريه لكم بجوج طرق. واحد الطريقه ما كيبانش اننا نقصنا لي ماي، ما كيبانش مزيان اننا نقصنا لي ماي، يعني ملي كنشوفوا الخدمه كتجي خدمه اوموجين، كتجي خدمه متناسقه. دونك وغادي نبدا بالتناقص اللي كيبان فيه تناقص بين شويه. دونك كيفاش غادي ندير؟ يعني غادي ندير الغرزه الاولى، لا بوكل الثانيه، الحلقه الثانيه. هنا ما غاديش ندير، لا غادي نتسنى تندير الحلقه الثالثه، غيولوا عندي 3 حلقات. دابا عاد غندير تناقص، غادي نعاودها. كيفاش غندير تناقص؟ غادي نمشي ندير غرزه حشو هنا، ولكن ما غاديش ندورها، لا حتى نمشي التاليه وغادي ندير هكا. ودابا درنا التناقص. بالنسبه للتناقص اللي ما يعني اللي فيه بلوس ديفينيسيون ما باينش بزاف، هو هذا التناقص غنوريكم. يعني غنمشيو بحال هكا، غنمشيو تاني هنا غادي نديرو 3 حلقات كما وريتكم في الخدمه الاولى. كندوز هذا الخيط على 3 حلقات. لا في هذا التناقص اللي كيجي ام تي بو كيجي ان طرافاي كي جولي ما كيبانش التناقص، غادي ندير بحال هكا. غادي ندوز بجوج حلقات الاولى ومن بعد عاد ندوز الحلقات الثانيه. هذا ما كيجيش معيق بزاف بحال الطريقه اللي وريتها لكم. دونك نعاودو هنا كندير هكا، باردون كندير هكا، عاد كندير هكا. نعاودو عاوتاني هنا في مره ثالثه. دونك كندير هكا، غادي نعاود التناقص الاولاني. الطريقه الاولى هي هذه، يعني 3. مثلا هنا كنا بغينا نديرو تناقص ديال الغرزه واحده. دونك غادي ندير بحال هكا. غادي نعاود لكم هنا الطريقه الثانيه هكا. بالتالي درنا التناقص، يعني غتلقاو هاد الصف قل بطبيعه الحال من الصف الثاني. دابا غادي نتعلموا مثلا بغيت نسد هاد الخدمه ساليتها، ولا مثلا غادي ندير 2 مورسو من هادو باش ندير ان جيلي ولا اشارب ساليتها. كيفاش غادي نسالي الخدمه؟ كيفاش غنسدها؟ دونك غادي ندخل هنا، هذه اخر ماي غادي نديرها وغادي نسدها. دونك كيفاش غادي ندير؟ غادي ناخذ المقص،
غادي نقطع واحد الطرف على حسب، مثلا الا كنت غادي نلاقي واحد جوج طروفه دونك خصني نخلي الخيط على حسب الطول ديال الخدمه اللي غنخيطها باش غنلاقيهم بلا بليغوي دو لا فينيسيون. كاين مثلا ماشي غير ايشارب مثلا، يعني ما غاديش نلاقي جوج ديال لي مورسو، غادي ناخذ على حساب هاد الخيط غنخليه. علاش نخليه؟ باش غندير لا فينيسيون، باش كل ما كان شويه كبير كل ما نقدر نخبعو بلا بالابره. دونك كنقطع بحال هكا. كنقطع بحال هكا شنو كندير هاد ليغوي كنجر معايا هاد الخيط، كنزير مزيان صافي. دابا مسدود، متاكده اني خديني مسدود. من بعد كناخذ ليغوي دو لا فينيسيون وكان ندخل الخيط ديالي بحال هكا، وكنبقى ندرقو في لي بحال هكا باش ما يبقاش يبان. كنبقى نخبيه مثلا هنا، من بعد كنقطعو، وبالتالي كنكون ساليت الخدمه ديالي. حتى هاد الخيط اللي كيكون ديال البدايه نورمالمون هذا ما غاديش يتسل، ولكن واخا كنقدروا نخبيوه. نعاود العمليه كيفاش كندير لا فينيسيون. يعني كناخذ الخيط هكا كنبقى نخبيو مع لي ماي بحال هكا، كنبقى بحال هكا كنقطعو صافي. كومسا كيكون لو طرافاي فيني، ما فيه حتى شي خيوط زائده. اي خيط تبان لينا بحال هكا كنخبيوه بسميتو بحال دابا هنا هذا ديال لي ماي ديالي. دونك اي خيط هذا كيكون كنقادوه.